السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نهار جديد، فيديو جديد. هنا نديرو معكم واحد الحريشات. درنا جوج كيسان ديال البلبوله وجوج كيسان ديال السميده الرقيقة ديال الحلوى. نديروها كاسكروط. هاد الحريشات يجيو الكاسكروط زوينين. نديرو معاهم واحد الكاس ديال الطحين على حساب باش يجمع لي هاد الحرشه. راه كتجي زوينة هاد الحرشه. غنخلطو هاد النواشف، غنخلطوهم، نديرو خمارة حمراء، نديرو شوية ديال النسمه ديال الزهر، ماشي بزاف، غير راس معالقه. راس معالقه باش تعطي ديك النسمه في الحريشات يجيو زوينين ولذاذ. الا ما عندكمش نسمه الزهر حكوا فيهم شوية الحامض، شوية الملحة. شوية الزعتر، حكوه بحال هكا. غنخلطو هاد النواشف، شوية الزبدة، غير شوية ماشي بزاف، باش يجيو رطبين وزوينين، يجيو بنان. كاس لاروب ديال زيت العود، زيت الزيتون، راه كيجيو لذاذ وزوينين. ديروهم للفطور ولا كاسكروط، راه كيجيو زوينين ورائعين. معلقه السنيده، جوج معالقات ديال سنيده صغار. خلطو مزيان. ايوا دخلوا عندي للقناة، مرحبا بكم ودعموني، وراه بكم كنتشجع. وهنا غادي نديرو الزيتون مقطع، الزيتون كحل مقطع، فتيجيو لذاذ وزوينين. ايوا راه بكم كنزيدو القدام، ومرحبا بكم، وشكرا على التعاليق الزوينين، وشكرا على الكومونتيرات واللايكات. واللي دخل يشوف يدير like فضلا وليس امرا. هنا غنخلطو بالماء. خلطو على حسب البلبوله اللي عندنا وعلى حسب السميده. فيهم البلبوله والسميده كيجيو زوينين وبنان. شراب الماء. غتشرب شوية على ما نصايب الفورنو. نقرصوها في سميده رقيقه ديال الحلوة. دابا حنا كنصايبوهم. ما عنديش اخوتي ال moule، باقا مشريتوش، كنقرص غير في ديك القفاله ديال القرعة، راه كيجيو زوينين ومقادين، تيجيو عبار واحد. هي الثانية. جربوهم راه كيجيو لذاذين احسن من الخبز. الانسان يديرهم الفطور ولا حنا درناهم كاسكروط. حريشات زوينين في الدار احسن من حاجة تشريها. هي الثالثة حنا تبارك الله درناه. كتخرج لك تبارك الله، كتخرج. درنا جوج رميات، خرجت الطبسيل عامر. ايوا كاسكروط ديالنا وبالصحه والراحة. ايوا شاركوا معايا في القناة وشكرا لكم وبصحتكم وراحتكم، الى فيديو اخر ان شاء الله.